السلام عليكم ورحمة الله. دايما معكم محلات أبو هند، toujours بجديد. محلات تاعنا في ولاية سطيف، فطلعت 14 فوق ال marché تاع الساعة وفي عين الرنات. جيناكم ب affaire affaire affaire، اليوم affaire جديدة، الروبة عريضة ب les modèles غير ب60,000. تابعونا الفيديو حتى للآخر. 60,000 راهي فيها plusieurs motifs، هذو les modèles كامل ب60,000. 60,000. راهي فيها ريشات بزاف غير ب60,000. قلنا لكم المحل تاعنا متواجد في ولاية سطيف فوق ال marché تاع الساعة وفي طلعة المي 14 وفي عين الرنات. وعندنا الموديل هذا راه بالجياب. وعندنا الموديل تاع القبايل ثاني راهم ثاني موصينا عليه ثاني ب60,000 بالحزامة و avant arrière و des côtés. هذا ثاني راه ب60,000، راه فيه plusieurs motifs. راه قلنا لكم 60,000. les modèles هذو ب60,000. وعندنا ثاني les modèles تاع البنات صغار ثاني 60,000، راهم يلبسوا من 6 سنين حتى ل 12 والله على حساب la taille تاع البنات، ثاني ب60,000 وراهم فيهم les couleurs. وهذو les modèles اللي راكم تشوفوا فيه متوفرين في 3 محلات تاعنا، في عين الرنات وفي طلعة مي 14 وفوق ال marché تاع الساعة، غير ب60,000. وعندنا هذا الموديل تاع 80,000 اللي عودناكم به، ثاني راه توفر وراه موجود ب les couleurs. هذا الموديل تاع 80,000 وراه عريض. دور هرب لك اي و les modèles تاع 100 ثاني راهم كاينين موجودين. هذو les modèles تاع 100,000.